ابو جاسم الله يساعدك. هلا هلا. وين هالغيبه هاي؟ يا اخوي بعد انا صرت هسه على المشفر، اشترك وتشوفني. وين يا اخوي؟ يوميا بنفس هذا المكان، نفس هاي القعدة ونفس هاي الصفنه ونفس هاي الدبانه. هسه المهم انا جيت اليوم حتى اعزمك على عرسي. بس انا معرس. شو القصة ابو جاسم؟ انا عازمك تعرس وياي، اخويا جاي اعزمك على عرسي وهاي بطاقتك. على الخير على الخير، اعطيني بطاقة بعد حبوب واحدة ثانية. ليش؟ حتى اتعشى مرتين. صدق كذب، انت تعال وتعشى 7 مرات. على الخير على الخير. حبيبي يتشرف حبيبي. السيد جاسم بدعوتكم لحضور زفاف ولده اياد على الانسة فاتن، جاهزة تكاتف فاتن، اكتب رقمها. احترم نفسك محمد، ترى هاي راح تصير زوجتي. ها زوجتك. جاسم منو؟ اخوي اقرا عدل، جاسم ابوي يتشرف لحضوركم لحفل زفاف ولده اياد على الانسة فاتن. ها يعني انت اياد راح تتزوج اياد، ايه راح تتزوج فاتن. اخوي ابو جاسم تتذكر فاتن كانت ويانا بالكلية؟ لا تقول فاتن هاي طويلة من الحجاب البنفسجي والجنطه السوداء وعندها شامة في حنكها، وكانت مأجره ويا طالبات النفر 75 بس هو ياخذ منها 100 لان شعرها مبيطسات. يا اخوي هي هاي؟ ما اعرف هاي وين طحت فيها؟ اخوي ابو جاسم انا الحمد لله والشكر 4 سنوات بالكلية طلعت منها بشهادة وبحبيبه اللي هي راح تصير زوجه. وانت ابو جاسم انت متزوجت عن حب؟ لا انا تزوجت بالدين. ابو جاسم يا اخي انت هم 4 سنوات كليه، يعني ايش عجب ما طلعت بحبيبه؟ اخوي انا 4 سنوات طلعت بهذني. اها شوف 4 سنوات. عليكم السلام حبيبي. شكرا. السلام. هلا اخوي. شكرا حبيبي. تشرب ليمون؟ لا انا اشرب هذا الاحمر، هذا المعجون. اخوي ابو جاسم شنو هذا؟ هذا اخوي طلعت به من مسيرتي الدراسية. شوف هذا وين؟ هذا اول بوري، مرحلة اولى. هاي بنيه اسحب وراها من انا لما جابت وبطلت يلا عفتها. يا اخي محمد متزوجة وحامل وتزحف عليها؟ يا اخي ايش مدري بي انا حامل، عندي سونار. يا اخي ابو جاسم هسه على الاقل ما شفت بطنها شعلوها. اياد انا ما تهمني المظاهر، انا يهمني الجوهر. وهذا بوري مرحلة ثانية، بعدني توني غامز لما حاكي ولا حكاية، اعطتني اياه شلون السيف بغمد. زين لحظة ابو جاسم، هذا البوري ليش بيعكس؟ هذا انا خليت العكس، ردت اسس على صاحبتها وما صارت. هذا بالمرحلة الثالثة، هذا 4 اشهر انا اشتري لها شيبس. 4 اشهر، قلت بلكي يغزر. وتالي غزر؟ لا ما غزر، طلعت شيبس بالخل مو بالملح. زين محمد ما قلت لي هذا البوري شو سمين وابو الانجين؟ ايه مو هي الاثنين شوي كانت تارسه، اي طبعا. هذا البوري طبعا انا شنو بالثالثة رسبت، ليش؟ لان طقتني بهذا البوري دخت رسبت، فبنفس المرحلة هم زحفت على بنيه، قالت لي شوف انا ما عندي هاي سوالف علاقات وما ادري شنو، تريد تعال من الباب، انا 6 اشهر واقف لها بباب الجامعة، بس هي طلعت تقصد باب بيتهم. زين سؤال ابو جاسم، إيه؟ هذا البوري ليش لونين ابيض ورصاصي؟ مو هي البنية كانت متميزة، اعطتني زي موحد، اي زي موحد. هذا بالمرحلة الاخيرة هذا البوري. بس لحظة، هذا ليش بيكاك؟ هاي انا اقول لك مو هاي البنية شنو كانت ذكية، ايش قالت؟ قالت هاي بعدين نشوف البوري وتتذكر ماضيك الوسخ، افتح الكاك وغسل. والله تريد الصراحة ابو جاسم، إيه؟ هذن كلهن زين يسوون وياك، يا اخي مو عيب 4 سنوات بالكلية تريد تضحك على بنت العالم وتطفر، يا اخي بنات العالم مو لعبه، انت لو كنت جدي من البداية وتدور شريكه حياتك كان لقيت بدل الوحدة 100. اقول لك هسه ما لنا علاقة. إيه؟ هذا شنو فيلمه؟ هذا المدلل، هذا بزر القعدة هذا. لا والله. هذا شنو طقيت بيه بصف اول ابتدائي، زحفت على المعلمة. والله هاي هم سالفة، يا اخي اول ابتدائي وتزحف على معلمه مو عيب؟ يا اخي هي اللي بدت، كتبت لي على الواجب احسنت يا ورده، شو تفسرها؟